أهلين بأحسن الناس، فيديو جديد وموضوع جديد، وهالمرة للمغتربين اللي قرروا يرجعوا ويستقروا في بلدهم من بعد سنوات غربة. هذا الفيديو ما رح يناقش نرجع على بلدنا ولا لا، لأنه موضوع القرار ناقشناه مطولا بفيديو موجود على قناة اليوتيوب وفيسبوك، جربته بقول لك اسمه رسوم الوافدين سهاد فليفل. هذا اليوم الفيديو رح يكون ما بعد الرجوع للبلد، ما بعد الاستقرار في الوطن. رح أعطيكم نصائح من تجربتي عددها 10، رح نتناول جوانب عدة، اشي فيها الجانب الاقتصادي، عن مشروعكم، حتى عن العلاقات، واخيرا كمان رح نحكي عن التعلق، عن الذكريات. قبل ما ابدا بالنصائح العشرة، واجب اذكركم انه قد تتفقوا معي في بعضها وقد تختلفوا، والاختلاف لا يفسد للود قضية. واذا اجاكم شعور احباط او اكتئاب من بعض من هاي النقاط، خليه يكون دافع انه نغير تفكيرنا ونفسيتنا تجاه هاي النقطة، عشان لما تصير ما نحبط، يعني نبدا ناخد احتياطاتنا عشان نتعامل مع الموضوع. بما انه اغلبنا بيطبق هيك قرار بالصيف، معناته ما راح تحسوا بالحامي والجد، وانه انتم فعلا فايتين على مرحلة جديدة، الا لما تودعوا اصحابكم المغتربين واحد ورا الثاني، وتودعوا اخر واحد. وقتها راح تحسوا انه فعلا احنا بدينا بحياة جديدة. اما قبل هيك راح تكونوا حاسين حالكم عادي، مثل المغترب اللي بيجي اجازة بالصيف وبتكونوا لسه ملتهيين بروحات وجايات وبتجهزوا للحياة الجديدة. بس الجد لما تودعوهم وتبدأ سنة دراسية جديدة. واحد راح يجيك شعور انك راح تعيشي مرحلة كلها جديد في جديد، لكن هي فعليا مش جديد. كيف يعني؟ هاي لغز. انا بحكي لك. هذا التحدي سبق وعشتيه من قبل ونجحتي فيه وتجاوزتيه. ناسية؟ انا بذكرك، بداية زواجك انت تعرفتي على ناس جداد، وفتحتي بيت جديد، وكنتي مع زوج، وصرتي تعملي مهام جديدة، اصلا كله كان مختلف وجديد عليكي. بالتالي انت نجحتي وقدرتي انك تفتحي بيت وتستمري بهاي الحياة. نفس التحدي بدك تعتبري انك تعيشيه هاي المرة، بدك تأسسي لحياتك من اول وجديد، جديد بجديد، بس التحدي مش جديد. وانا بقول لك رح يجيك شعور انك فعليا بالمعنى الحرفي مش عارفه من وين تبدي، من كتر المهام اللي رح تكون موجوده عليكي، مع اختلاف انواعها من بيت لبيت. يعني ممكن تكون بدنا نبدا ندهن البيت، ولا نسجل مدارس، ولا بدنا ندور على بيت من اصله، ولا بدنا نركب مطبخ، ولا بدنا نجيب اثاث الى اخره وغيرها من المهام. الحل السحري بهاي الحاله هو الورقه والقلم والرزنامة. هدول رح يساعدوك كتير. بتكتبي شو هي المهام المطلوبة منك، بتصيري تربطي كل وحدة من هاي المهام مع تاريخ معين، ومين الأولوية اللي ننجزها أول، وبعدين كل بند بنناقشه لحاله، شو في عنا خيارات منه، وشو في عنا ميزانية كمان مخصصينها لهذا البند. العلاقات الاجتماعية، وهي من أكثر الأشياء اللي بتوتر الواحد لما بده يرجع على البلد، رح أتناولها من 3 أشياء. أول إشي رح أحكي لك خففي ونزلي من سقف توقعاتك بخصوص العلاقات، خاصة العلاقات خارج إطار العيلة. إحنا المغتربين بنفكر لما بنسافر بنرجع إنه كأنه الناس زي ما هي واقفة بتستنانا لما بنيجي عشان يرجعوا يشوفونا ونرجع نكمل مع بعض. هو فعليا لا، زي ما إحنا بنكبر وبنتطور بالغربة، وهم كمان عم يكبروا، حياتهم عم تمشي. بالتالي اللي كنت تشوفيهم على الصيف هم برضه حتشوفيهم مرة بالصيف. ما حتفكري انه والله حتضل الحياة زي زمان وزي كذا، لانه بالنهاية كل واحد عنده حياته وعنده اشغاله. لانه الشيء بالشيء يذكر، فرصة اذكرك انه اللي بنحكي عنهم بيست فريند لازم يكون في موقف اختبر هاي الصداقة، وحسيتي انه هاي الصداقة فعلا حقيقية، وقتها بتعتبي. اما غير هيك لا تعتبي على حدا من اي ردة فعل ممكن تصدر، لانه لازم توقعاتك تنزل شوي. اثنين، فيما يخص العلاقات، أي إحياء أو إنعاش أو حتى تكوين علاقة جديدة هو بحاجة لوقت وجهد. يعني إذا أنت كنتي مثلا موظفة وزوجك موظف، هذا الموضوع رح يصير ببطء، بالتالي بدنا نكرس جهدنا عشان يصير عندنا علاقات جديدة، لأنه الناس اوريدي عاشت وتعودت على حياتها بدون القعدة الحلوة تبعتك، والناس مش متعودة عليكي وعلى القعدة تبعتك وأجوائك. بالتالي بدك ترجعي تذكريهم بحالك وتزرعي حالك بروتينهم. 3، فيما يخص العلاقات، علاقتك بزوجك، انصدمتي انه شو دخلها هاي؟ طبعا رح تتأثر. بالغربة ما في اشي جديد، كنا مع بعض انت وزوجك بالويكند بالبيت وبرا وبالمناسبات والى اخره. لكن في الرجعة للوطن في شركاء بتكتر، يعني هو عنده اهله واصحابه وعلاقاته وشغله، وانت نفس الشي عندك علاقاتك ومشاويرك وروحاتك وصحباتك. هاي التغييرات كلها رح تأثر على العلاقة، عشان احنا لازم نكون منتبهين على شغلتين. التأثير هذا لازم نكون واعيين انه طبيعي، ما نقعد ننكد وين راح وتركني وين اجا انا ما بشوفكاش، انا ما بشوفكاش. لا، هو لازم نكون احنا فاهمين انه في تغيير. الشغلة الثانية، لازم نحافظ على حد أدنى موجود في هاي العلاقات، اللي هي مثلا الويكند نكون احنا مع بعض، أو في طلعات مع بعض، هاي نكون خط أحمر لازم نحافظ على وجودها عشان نحافظ على علاقتنا. أما
اقتصاديا لا تسألي شهريا كم بيلزمني حتى اقدر اعيش، لانه لشغلتين. اول اشي احنا اللي لازم نأقلم حالنا على الدخل مش العكس، والشغلة الثانية اذا احنا مقبلين على حياة ما بنعرف راسنا من رجلينا ولا خيرها من شرها، لازم نكون ماسكين ايدنا هيك وما في داعي للكماليات في بدايتها حتى نعرف شو المطلوب منا. بالورقة والقلم بنسجل كل دينار طالع وكل دينار جاي على الاشياء المهمة والضرورية، وقتها بنقدر نعرف كيف نمط الحياة اللي احنا رح نمشي عليه، وبعدين بنصير نتوسع حسب الدخل. الفترة من حياتك الجديدة مهمة لأنها رح تكون هي الطريقة الأولى عشان الناس تتعود فيها عليكي، سواء كان أسرارك، حياتك الخاصة، أو حتى لمستوى الخدمات اللي أنت مستعد إنك تقدميها، لكن بالحسنى وبالأسلوب الحلو عشان الناس تتعود عليكي شوي شوي. يا ريت لقيت حدا يحكي لي بيكول وما تكوني مستعجله ومحروقه وبدك كل اشي يخلص ب3 ايام. هداك كتاب تعليم اللغه اللي ب3 ايام، مو هاي. فعليا بدك من 4 ل5 شهور لحتى يجيكي احساس الشعور بالاستقرار، وانه يصير في عندك روتين جديد تبدي تتاقلمي عليه. لا تكوني محروقه لانه بالنهايه والله كله بترتب والبيت بصير زي ما بدك، بس كل شي بده وقت. هلا نحكي عن المشروع الجديد او الشغل الجديد اللي راح تبدوا فيه من بعد الاستقرار في الوطن. راح احكي عن شغلتين. اول اشي لما الواحد يبدا خطوه جديده زي هيك اكيد بيكون استخار ربنا، لكن كمان لازم يستشير. الشخص اللي بده يستشيره لازم تتوفر فيه شغلتين: يكون خبير بالمجال ويكون ايجابي ومتفائل مش سوداوي للحياه. النقطة الثانية اللي بدي احكي لك اياها، لازم تكوني جنب زوجك داعمة رقم 1 نفسيا. you can do it. تضلي تذكريه وتضلي تعززي فيه ثقته من نفسه حتى يقدر يبني من جديد. وما بخبي عليكي رح يجيكي شعور بغصة لما بتتذكري ذكرياتك زمان وحياتك زمان بغربتك. انا بقولك بهاي اللحظة بدنا نقسمهم لنوعين. اول اشي انت ممكن تتضايقي لما تتذكري صحباتك وجاراتك وعلاقاتك، والشغلة الثانية تعلقك بمكانك وبيتك ومطبخك وحارتك ومدينتك وبلدك، هذا اشي تاني. اول اشي بخصوص العلاقات، الوسائل التواصل الاجتماعي مقربة كل بعيد، بس بضل الحبكة على وين؟ اللي شاريكي بتواصل معاكي، وبالتالي العلاقات ما رح تتأثر كتير. الشغلة الثانية بخصوص المكان والذكريات، أنا عندي قاعدة بما إنه إحنا اللي عملنا الذكريات الحلوة في هداك المكان وإحنا هياتنا لسه موجودين وبنفس الروح وبنفس النفسية، قادرين نعمل ذكريات تانية حلوة برضو نرجع نتعلق فيها مرة تانية في المكان الجديد. 9، إذا كنتوا ناويين بعد الاستقرار إنك تشتغلي بشهادتك، بهاي الحالة عليكي مهمة من يوم اللي أخذتوا القرار إنك تبدي تعملي أبديت لتخصصك عشان معلوماتك ترجع من جديد عن طريق فيديوهات، كتب، أي مراجع، أي مصادر، دورات، عشان ترجع تكوني معلوماتك فريش. النصيحة الأخيرة هي للأزواج اللي قرروا إنه الرجوع يكون للزوجة والأولاد، لكن الزوج بضل على رأس عمله بالغربة. حقيقي فكرت كتير شو ممكن أحكي لهم نصيحة، ما لقيت أحسن من إني أقول لك انت اكيد عندك القوة الكافية انك تقومي بهيك مهمة. مش سهلة، هو اشي صعب انك تقومي بمهمة الام والاب مع بعض من غير شر، خاصة اذا في اطفال، لكن انا بحكي لك شغلة مهمة: اطلبي مساعدة اللي حواليك ولا تخجلي، وهذا الاشي لا ينقص منك ولا من قيمتك. والشغلة الثانية، لا تتوقعي كتير من الناس اللي حواليك. يمكن يجيك شعور أنا لحالي اللي هيك، يمكن يجيك شعور أنا شايلة العيلة بالليلة بالولاد بمسؤوليتهم وهو هناك لحاله فاضي. هو مش فاضي، انت هون ما بتلعبي وهو كمان هناك ما بيلعب، عشان هيك نتحمل بعض. هو هناك الله يعينه بغربة لحاله، شوف قد ايه بعد ما كان متعود عليكي وعلى الولاد، وانت كمان هون مسؤولية عليكي. إذن اتنيناتنا بدنا يتحمل مع بعض. ختاما، لانه كل مرحله من مراحل الحياه فيها صعوبات وفيها تحديات، فما بالك لما بتكون تغيير جذري فيها. بالتالي احنا كانت فكرتنا انه مرجوعنا لبلدنا اليوم او بكره او بعدين، فنرجع هلا واحنا شباب واحنا فينا طاقه وجلد حتى ان نبدا من جديد وناسس من جديد، وان نكثف هذا الجهد على اشياء من جديده. بالتالي بالنهايه كله بيهون عن انه ابنك بس بيربى بين عمامه واخواله، وبتعرف البنت اسم كلمة خالتي وعمتي وستي والى اخره. تتصبح بوجه امك الصبح، تتمسى بوجه ابوك بالليل، هاي من اكبر النعم. دمتم بألف خير ويعطيكم الف عافية، والى اللقاء.